Donc الماتش الاول تاعكم لهنا داخل سطيف، normalement كانت النتيجة تخرج لصالحكم، صنعتوا كثير من الفرص، جات but عن طريق ضربه جزاء، وكانت كاينه but normalement valable ما حسبهاش l'arbitre. واش تعليقك يعني؟ Bon، السلام عليكم. الماتش كما انتم كنتوا تشوفوا، première mi-temps دومينينا l'adversaire، كرينا beaucoup d'occasions mais لا غالب ما حبش تدخل. deuxième mi-temps جاتنا pénalty valable ماركيناها، وجانا deuxième but باش نماركوه mais غالب l'arbitre نحاه لنا. واش حنديرو؟ نزيدو نخدمو وان شاء الله نجيبو la victoire اكثر، وان شاء الله هذا العام ما نلعبوش على البوديوم، نلعبو على les titres ان شاء الله. معولين ان شاء الله. ان شاء الله ماذا بينا، وان شاء الله نفرحوا les supporters تاعنا. على بالنا بلي كانوا حابين يربحوا هنا في ستادنا، mais كيما كنتو تشوفوا l'adversaire جاري حراو قاعد ما يخرجش، ما باليش صعيبة باش تماركيلو. والحمد لله راك تشوفوا كاين tactique، كاين لعب، وان شاء الله نزيدو نخدموا ونجيبوا les victoires ونفرحوا les supporters تاعنا. كي نحكيو على les supporters شيخ، اليوم ما كانش ماهمش حاضرين les supporters، بصح هل راكم تتبعوا في les supporters واش راهم يقولوا في ال social media؟ هل راهو ياثر عليكم سواء بالسلب ولا بالايجاب؟ هل راكم كيما نقولوا باش ترى ماهمش حاضرين، هل راكم تتبعوا في ال social media؟ يعني هل كاين سواء منكم انتم ك des joueurs ولا من staff technique؟ بالعكس، باينة بلي نتبعوا les supporters تاعنا، نشوفوهم باينة زحفانين منا parce que كانوا حابين نربحوا، ولا غالب ما كتبت. وثاني dommage ماهمش معانا حاضرين، كان يزيدوا فينا النص. وان شاء الله les matchs الجاي هنا نلعبوا في ستادنا، نلعبوا ب les supporters، وان شاء الله يكونوا معانا وما خيبوهمش ان شاء الله.